نجيو نشوفو دابا النظام الجديد. النظام الجديد كتبع نفس المراحل بثلاثه، الفحص الطبي، من بعد ال théorique، ومن بعد السوغان. هذا كتبع في جميع البلدان ماشي عندنا. ها هو ال théorique ولا خاصك تجيب 34 على 40. شحال هذه كانت 32 وشحال هذه كانت 30، دابا 34. وعاد باش مجموع الاسئلة اللي كيطرحوهم عليك ولاو 1000 ما 600، يعني كياخذوا لك 40 سؤال من 1000، ماشي هي 40 سؤال من 600. الامر اللي كيبين كيوضح ان تزادت الصعوبة نوعا ما. فيما يخص السوغان راه بقى هو هو، عاد زادت المراقبة عليه. في اشياء اخرى، الثمن je pense تزاد شويه، حيت اللي سولت كيقول لي ولاو كيدفعوا 3550 درهم فحال هكاك، اللي كتنقاسم ما بين الضريبة اللي دايرة 450، الخزينة العامة اللي دايرة 700، الوراق ديال الطبيب ولا الفحص اللي داير 150، وداكشي الاخر كيبقى على l'auto-école باش توجد لك الامتحانات ديالك وتمشي تخلصهم. من غير هادشي، التغييرات اللي غتكون، الامر الاول تصاغت شوية عند les auto-écoles، هي تولي تقدر دوز théorique راسك بلا ما دوز على l'auto-école. كيفاش؟ الدولة غتخرج واحد site web، يعني يمكن لك انك تتعلم منه، فيه كلشي، كاع الدروس كاملين بال détail ديال ال détail، يمكن لك تتريني فيه وتدوز راسك كيف انك تخلص امتحان كيف ما كيديروا في برا.